Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah subhanahu wa ta'ala. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا الله حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طيبكم. الله الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طيبكم فادخلوها خالدين. أيوة ما شاء الله شاباش شاباش बहुत الله يفتح عليك. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. ما شاء الله بارك الله في صوتك ما شاء الله ما شاء الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله. اللهم ارزقنا منهم ما شاء الله ما شاء الله. बहुत खूब माशाअल्लाह माशाअल्लाह. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم. سلام عليكم ما شاء الله. سلام عليكم طيبكم فادخلوها ما شاء الله ما شاء الله وقالوا الحمد لله الحمد الحمد لله الذي صدقنا وعده. الله الله اللهم ارزقنا من رزقنا شاء الله. وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. الله
ما شاء الله ما شاء الله. الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. الله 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 ما شاء الله. اللهم زد فزد. فنعم أجر العاملين. فنعم أجر العاملين. الله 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 كاغا نعمك شيخ. فنعم أجر العاملين. سبحان الله سبحان الله. جزاك الله. وترى الملائكة الله حجاز. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم. الله ما شاء الله. وقضي بينهم بالحق. ما شاء الله. وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. क्या बात है, बहुत खूब माशाअल्लाह भाई, समा बांध दिया माशाअल्लाह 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 माशाअल्लाह. وقضي بينهم بالحق. يا الله ما شاء الله. وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانه وتعالى. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله سبحان الله. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
माशाअल्लाह, बहुत खूब, बहुत खूब। ये थे कारी अकरम अली जो आपके सामने कुरान की तिलावत अपने अच्छे अंदाज में कर रहे थे। बहुत तबीयत खुश हो रही थी माशाअल्लाह। अल्लाह ताला इस बच्चे को और हौसला अता फरमाए। सारे बच्चे जिन्होंने प्रोग्राम पेश किए सबको शाबाशी के साथ हौसला अफजाई की दुआ मेरी तरफ से। हमें बड़ी खुशी हो रही है कि